السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في زقاق نسيه الزمان بقلب القاهرة، حيث تفوح رائحة البخور والماضي، كان إدريس يجلس في محترفه الصغير. لم يكن يخيط القماش، بل كان يروض الظلال بمقصه الذهبي بانتظار زائر سيغير قدر المدينة للأبد. فجأة انقطع الضوء وكأن الشمس كسفت. وقف السلطان الغامض على العتبة بجثته الضخمة وعمامته التي يتوسطها فص زمرد يشع ضياء أخضر غريبا، وكأن في عينيه حكايا من مقابر الفراعنة المنسية. أريدك أن تخيط لي ثوبا لا يراه الموت، هكذا قال السلطان بصوت يشبه صليل السيوف. عدل إدريس نظارته الطبية ونظر إلى الخريطة القديمة. كان يعلم أن الثمن ليس ذهبا، بل هو الدخول إلى الهرم المفقود. تحت ضوء القمر الشاحب وقف الخياط والسلطان أمام مدخل الهرم المفقود. كانت الرياح تعزف لحنا جنائزيا، والنقوش على الباب الحجري تبدو وكأنها تتحرك، محذرة من يقترب من سر الكفن الملكي. داخل غرفة الدفن لم ينبهر إدريس بالذهب المتراكم، بل تسمرت عيناه على جلد ثعبان ملقى على الأرض، جلد لم تره عين بشر من قبل، يلمع ببريق اللازورد والذهب وكأنه نسيج من عالم آخر. ومن بين شقوق الجدران انبعث هسيس زلزل أركان المقبرة. ظهر الحارس الأسطوري، ثعبان ضخم بحراشف ذهبية وعيون خضراء متوهجة كزمردة السلطان، حاميا لسر الفراعنة الذي جاء إدريس ليسرقه بمقصه. استل السلطان سيفه بغطرسة الملوك، لكن حارس المقبرة لم يكن مجرد حيوان، بل كان لعنة مجسدة. بضربة واحدة من ذيله الحجري تحطم كبرياء الحرس، وبقي الخياط وحيدا في مواجهة الموت الذهبي. في لحظة اليأس تذكر إدريس أنه خياط الظل. لم يوجه مقصه لجسد الثعبان، بل انقض على ظله المنعكس على الجدار. بخيوط خفية بدأ يخيط ظل الوحش في صخور المقبرة ليجمده في مكانه بفعل سحر مهنته القديمة. أسرع! صرخ السلطان والجشع يلمع في عينيه. بدأ إدريس يقص جلد الثعبان بحرفية مذهلة، محولا حراشف اللعنة إلى نسيج لثوب ملكي، بينما كان الدخان الأخضر يتصاعد من الأرض ليخبرهم أن الوقت قد نفد. أتم إدريس الغرزة الأخيرة ورفع الثوب الذي خاطه من جلود الثعابين. كان الثوب ينبض بقلب خفي، وبينما بدأت المقبرة تنهار فوق رؤوسهم، أدرك إدريس أن هذا الثوب ليس للخلود، بل هو كفن سيدفن فيه السلطان حياً. بدأت جدران المقبرة بالاهتزاز بعنف، وتساقط الغبار من السقف كأنه مطر من الرماد. لف إدريس الثوب المشع حول ذراعه حماية له، بينما انقض السلطان على كتف الخياط بقبضة حديدية، وعيناه لا تريان سوى بريق الجلد الذهبي الذي قد يمنحه الخلود. في الممر الحجري الضيق الذي بدأ يضيق أكثر فأكثر، كان هسيس الثعبان الملكي يملأ الأركان. لم يعد الحارس يكتفي بالنظر، بل بدأ ينسل عبر الشقوق بمطاردة مرعبة. ركض إدريس بأنفاس متقطعة متمسكا بمقصه الذهبي، بينما التفت السلطان خلفه برعب لم تعرفه القصور من قبل. وصل الاثنان إلى بحيرة جوفية عميقة داخل أحشاء الهرم، مياهها ساكنة كالموت. توقف إدريس عند الحافة، فلاحظ أن الثوب الذي خاطه بدأ ينبض بضوء أخضر منتظم، وكأنه استمد حياة من لعنة المكان. بينما عكست المياه المظلمة صورة السلطان وزمردته المشؤومة. فجأة انشقت المياه وخرج منها الثعبان الحارس، عملاقا كالجبل، حراشفه الذهبية تلمع تحت الماء. أدرك إدريس بذكائه أن ظل الثعبان بدأ يختلط بظله هو على الأرض في اتحاد سحري مرعب، بينما رفع السلطان سيفه في محاولة يائسة وأخيرة للمواجهة. تقدم إدريس بخطوة ثابتة، لم يرهب الموت المحقق، وبحركة خاطفة من مقصه الذهبي قص الخيط الظلي الذي يربطه بالثعبان.
اندلعت شرارة من النور السحري عند نقطة القص، أضاءت عتمة المقبرة لثوان وأعمت بصر السلطان الذي تراجع من شدة الضوء. بشكل مفاجئ هدأ الثعبان وتوقفت حركته الهائجة حين قدم إدريس جزءاً من الثوب الذي خاطه كقربان للمياه. ساد صمت رهيب بينما وقف السلطان بضخامته يرتجف غضباً وحيرة، غير مدرك أن الخياط بدأ يفهم لغة اللعنة أفضل من أي كاهن قديم. عثرت أصابع إدريس الخبيرة على رافعة حجرية خلف تمثال فرعوني ضخم، فانفتح مخرج سري يقود إلى حرية الصحراء. لكن السلطان بجشعه الذي لا ينتهي دفع الخياط العجوز جانبا ليندفع هو أولا، ظانا أنه سيهرب بالثوب والسر معا. مع أول خيوط الشمس عند مخرج الهرم ارتدى السلطان الثوب بزهو، ولكن بمجرد أن لمس ضوء النهار ذلك النسيج الملعون بدأ الثوب يضيق حول جسده الضخم بقوة هائلة، وكأن حراشف الثعبان عادت للحياة لتعصر ضحيته. وقف إدريس بعيدا يرقب المشهد بنظرة ملؤها الشفقة. سقط السلطان على ركبتيه فوق الرمال الحارقة، وسقطت عمامته وفص الزمردة الأخضر. كان الثوب قد أطبق عليه تماما، محولا إياه إلى شرنقة ذهبية تشبه جلد الثعبان. اقترب إدريس بخطوات وئيدة ممسكا بمقصه الذهبي، ونظر إلى الزمردة التي كانت سبب كل هذا الهلاك. مضى إدريس وحيدا في فضاء الصحراء اللامتناهي، وقد وضع مقصه الذهبي في حزامه بهدوء. خلفه كانت الرمال تبتلع مدخل الهرم لتخفي السر للأبد، وعلى الرمل كان ظل إدريس يمتد طويلا متخذا شكل تاج فرعوني قديم، وكأن الخياط أصبح هو الحارس الجديد للسر. تحت شمس الظهيرة الحارقة كان إدريس يقطع الفيافي وحيدا، وعيناه معلقتان بقطعة صغيرة من نسيج جلد الثعبان تبقت في يده تشع بنور خافت. كان صمته أبلغ من أي حديث، وظله على الرمال بدا حادا وقويا بشكل يثير الرهبة في القلوب. فجأة بدأت عاصفة رملية في الدوران، ومن بين الغبار ظهر طيف غامض للسلطان الضخم، ملامحه القاسية تطل من وسط الرمل وكأنه روح هائمة تبحث عن انتقام. ثبت إدريس في مكانه متمسكا بمقصه الذهبي في وجه الريح، وكأنه يواجه شبح الماضي بشجاعة الخياط الذي عرف أسرار الموت. جثى إدريس على ركبتيه فوق الرمل، وبدأ في خياطة الأرض ذاتها بمقصه الذهبي وخيط مغزول من الظلام. بدأت الرمال تتوهج بنقوش هيروغليفية قديمة، بينما تراءى جسد الثعبان الملكي الضخم تحت الرمال الشفافة، وكأن الأرض أصبحت مرآة لعالم سفلي. انشقت الأرض لتكشف عن حجرة سرية مبنية من حجر الأوبسيديان الأسود. هبط إدريس درجات سلم حجري ببطء ليجد السلطان محبوسا داخل جدار من الكريستال مرتديا ثوبه الملعون، بينما كانت الزمردة الخضراء في عمامة السلطان تنبض بضوء أخضر يملأ المكان كأنه قلب ينبض بالندم. اقترب إدريس من الجدار الكريستالي ووضع يده على سطحه البارد، بينما كان الثعبان الحارس يلتف حول الحجرة في حماية أبدية. تلاقت نظرات الخياط وعيون الثعبان الخضراء، وفي تلك اللحظة بدأ المقص الذهبي في حزام إدريس يهتز بقوة، معلنا عن بدء طقس جديد. بدأ إدريس في قص الهواء أمام الكريستال، صانعا غرزة من نور. كان يحاول استخراج الزمردة الخضراء من عمامة السلطان دون كسر السجن الزجاجي، في عملية دقيقة تتطلب مهارة خياط الأرواح. تحركت عينا السلطان خلف الكريستال معبرتين من رعب دفين من قدر لا مفر منه. فتح الثعبان الحارس فاه الضخم ليكشف عن إبرة ذهبية مشعة تتوسط أنيابه. مد إدريس يده ليتسلم الإبرة المقدسة، بينما امتزج ظله بظل الثعبان على الجدران السوداء ليشكلا معا مشهدا أسطوريا يصور ملكا قديما
يمنح هبة لرجل بسيط من عامة الشعب. استخدم إدريس الإبرة الذهبية ومقصه ليحيك حجابا من الظلال فوق الجدار الكريستالي، طامسا عالم السلطان للأبد. بدأ الضوء الأخضر المنبعث من الزمرد يخبو تدريجيا ليتحول إلى نور هادئ وثابت، وكأن اللعنة استقرت أخيرا وصارت جزءا من تاريخ المقبرة. وقف إدريس أمام جدار من الأوبسيديان يعكس صورته كالمرآة. رأى انعكاسه، لكنه لم يكن الخياط البسيط، بل كان يرتدي أثوابا فرعونية مهيبة ومهمة. وفي تلك اللحظة خفض الثعبان الحارس رأسه للأرض إجلالا واحتراما للسيد الجديد للظلال. خرج إدريس من الحجرة السرية عائدا إلى ليل الصحراء الساكن. نظر إلى النجوم بعينين مليئتين بالأسرار، واضعا الإبرة الذهبية والمقص بشكل متقاطع فوق صدره كالملوك القدامى. بقيت الأهرامات صامتة خلفه، حارسة لسر الخياط الذي خاط أكفان السلاطين. تحت ضوء القمر الشاحب كان إدريس يبتعد عن الهرم بخطوات ثقيلة. فجأة توقف مذهولا حين رأى ظله على الرمال يتحرك من تلقاء نفسه، وكأنه يمسك بخيوط وهمية ويخيط الهواء، في إشارة إلى أن القوة التي لمسها داخل المقبرة بدأت تسري في كيانه. لقطة قريبة ليدي إدريس وهي تمسك بالإبرة والمقص الذهبي. كانت الأدوات تشع بنور فرعوني أزرق خافت، وبدأت رموز قديمة تظهر محفورة على معدن المقص الذهبي، وكأن الأدوات تعيد كتابة تاريخها لتلائم يد سيدها الجديد. في مشهد من الماضي ظهر السلطان الغامض بضخامته داخل قاعة قصر مهيبة، وهو يصرخ في سحرته للبحث عن خياط الظل مهما كان الثمن. كانت جدران القصر تلمع بالذهب والزمرد، لكن قلبه كان مظلما بجشع فاق الحدود. وصل إدريس إلى واحة مخفية تتوسطها نخلة سوداء وحيدة، ومياؤها تشبه المرآة في صفائها. هناك وجد الثعبان الملكي الحارس يلتف حول النخلة السوداء في صمت، وكأنه كان ينتظر وصول الخياط ليكشف له عن الجزء التالي من اللعنة. جث إدريس عند حافة مياه الواحة، فرأى انعكاس السلطان المحبوس داخل المياه وهو يتوسل طلبا للرحمة. نظر إليه إدريس من خلف نظارته الطبية بنظرة هادئة وحازمة، فقد كان يعلم أن من يرتدي جلد الثعابين لابد أن يتحمل وطأة سمومها. أحنى الثعبان الحارس رأسه وأسقط قطرة واحدة من سمه الأخضر المتوهج في الماء، فتحولت البحيرة إلى بوابة دوارة من الظلال. لم يتردد إدريس، بل جهز مقصه الذهبي ليقص نسيج هذا الفراغ، مستفدا لاقتحام البعد الذي سجن فيه شبح السلطان. مد إدريس يده داخل بوابة الظلال الدوارة في قلب المياه، وسحب خيطا طويلا وشفافا يبدو كأنه غزل من ضوء النجوم البعيدة. وقف الثعبان الملكي يراقب المشهد بسكون إلهي، وكأن الخياط قد بدأ في استعادة الخيوط الأولى التي نسجت بها أقدار الملوك القدامى. في لقطة واسعة للواحة المخفية، وقف إدريس وهو يحيك خيط النجوم في الهواء المحيط بالنخلة السوداء. مع كل غرزة كان يولد ختم هيروغليفي مشع يطفو في الفضاء، ليملأ الأجواء بجزيئات من الذهب والزمرد، وكأنه يغلق أبوابا فتحت منذ آلاف السنين. فجأة تجلت رؤية داخل الأختام المشعة. ظهر السلطان الغامض في شبابه وهو يكتشف لفافة محرمة داخل مكتبة قديمة. كانت عيناه تلمعان ببدايات الجشع الذي التهمه لاحقا، وكأن إدريس يقرأ الآن صفحات من كتاب حياته قبل أن يغلق للأبد. استخدم إدريس مقصه الذهبي ليقص رؤية اللفافة، وفي تلك اللحظة صرخ السلطان في الرؤية بينما تحولت اللفافة في يده إلى دخان أسود. في الواقع أطلق الثعبان الحارس هسيسا منخفضا واهتزازا في الأرض، تعبيرا عن رضاه بتطهير الماضي من دنس الطمع. التفت إدريس ليجد أن النخلة السوداء قد تحولت إلى عمود حجري شاهق نقش عليه اسمه باللغة المصرية القديمة. بمجرد أن وضع يده على الحجر البارد، بدأت صدريته البنية تتوهج بخيوط ذهبية نسجت ببراعة خفية، وكأن الرداء يعترف بصاحبه الجديد كحاكم شرعي للظلال.
بدأت الأرض تحت الواحة في التصدع، ورأى إدريس الثعبان الملكي وهو يتلاشى ويتحول إلى غبار ذهبي ساطع يندفع بقوة داخل مقصه الذهبي. أصبح المقص أكثر فخامة وزخرفة، وتوسطت برغيه عين ثعبان من الزمرد، لتصبح الأداة الآن سلاحاً قادراً على فصل الروح عن الجسد في عالم الأرواح. وجد إدريس نفسه فجأة داخل قاعة مرايا شاسعة في عالم الأحلام. كانت كل مرآة تعرض نسخة مختلفة من السلطان الضخم وهو يحاول الهروب من مصيره المحتوم. وبكل هدوء قام إدريس بتنظيف نظارته الطبية بقطعة قماش، مستعداً للخطوة التالية في رحلة تطهير لعنة الثوب الفرعوني. اخترق السلطان الغامض إحدى المرايا، وقد تشوه جسده الضخم وصار مغطى جزئياً بحراشف الثعابين المظلمة. اندفع نحو إدريس بجنون، محاولاً انتزاع المقص الذهبي من يده، بينما تحولت الخلفية إلى دوامة من الرمال الكونية والضباب الذي يمزق كل ما يلمسه في هذا البعد المفقود. ثبت إدريس في مواجهته، رافعاً مقصه الذهبي المفتوح كأنه درع من النور الخالص. اندلع حاجز من الضياء الأبيض من بين نصلي المقص، دفع بالسلطان المشوه إلى الوراء بقوة، بينما بدأ فص الزمرد الأخضر في عمامة السلطان يتصدع تحت وطأة طاقة النور المباغتة. لقطة قريبة لعين إدريس من خلف نظارته، لقد بدأتا تتوهجان بنور أخضر ثابت ومهيب. لم يعد مجرد خياط بسيط، بل أصبح حاكم الظلال. وفي الخلفية سقط السلطان المشوه على ركبتيه قابضاً على صدره، بينما تصاعد دخان أخضر غامض من أرضية القاعة. اقترب إدريس من السلطان الجاثي على ركبتيه بخطى هادئة. استخدم مقصه الذهبي لقص خيط تائه من الظل كان يتدلى من ثوب السلطان الملكي. ومع قص ذلك الخيط بدأت حراشف الثعبان تتقشر عن جلد السلطان في مشرد مؤلم، وكأن الخياط ينزع عنه اللعنة غرزة تلو الأخرى. بدأت قاعة المرايا في التلاشي لتتحول إلى سماء مرصعة بالنجوم. وقف إدريس شامخاً فوق السلطان الذي استعاد ملامحه البشرية، وبدا عليه الإرهاق الشديد. وفجأة ظهرت الإبرة الذهبية وهي تطفو في الفضاء بينهما، تشع بنور أبيض ناعم يبشر بنهاية الصراع. أمسك إدريس بالإبرة الطافية، وبدأ في رتق التمزقات الموجودة في السماء المرصعة بالنجوم فوق رأس السلطان. مع كل غرزة كانت تعود قطعة من روح السلطان المفقودة، لتمتلئ الخلفية بطاقة كونية تعيد ترتيب توازن القوى الذي اختل لقرون. في لقطة واسعة أتم إدريس الغرزة الأخيرة في نسيج القدر. استسلم السلطان للنوم العميق فوق الأرض، بينما ظهرت صورة طيفية عملاقة للثعبان الملكي في السماء. هزت رأسها إجلالاً لإدريس قبل أن تتلاشى في الأفق، معلنة نجاح المهمة في منتصف الطريق. عاد إدريس إلى العالم الحقيقي، واقفاً عند مدخل الهرم الذي أوشك على الانهيار تماماً. ومع بزوغ شمس الصباح كان يمسك بمقصه الذهبي الذي تزين بزمرد عيون الثعبان، وكأنه يحمل الآن مفاتيح العالمين بين يديه المتعبتين. استيقظ السلطان الغامض فوق الرمال خارج الهرم، ونظر إلى يديه ليجدهما خاليتين من الحراشف الملعونة. رفع بصره نحو إدريس الخياط البسيط الذي أنقذ روحه، وفي عينيه نظرة إدراك عميق بأن القوة الحقيقية لا تكمن في الامتلاك، بل في التحرر. في موكب مهيب عاد السلطان بضخامته ممتطيا جواده الأسود نحو المدينة، وبجانبه كان يسير إدريس بثيابه البسيطة. تعالت هتافات الناس، لكن ظلال الماضي كانت لا تزال تتربص في زوايا الشوارع، تهمس بأسرار ما حدث داخل المقبرة المفقودة. داخل قاعة العرش جلس السلطان بوقاره المعهود، ووقف إدريس أمامه بثبات. فجأة بدأت الستائر الضخمة خلف العرش تتحرك بحركة مريبة، وكأن كيان ضخما ينسل من خلفها، مذكرا الجميع بأن الحارس لا يزال يراقب العهد. لقطة قريبة لوجه إدريس الذي شعر فورا بوجود الثعبان الملكي.
فتح مقصه الذهبي ببطء، وفي نصل المقص اللامع ظهر انعكاس الثعبان وهو يحوم فوق رأس السلطان، كأنه ميزان العدل الذي ينتظر لحظة الخطأ ليطبق فكيه. قدم السلطان صندوقا مليئا بالذهب القديم والكنوز لإدريس تقديرا لجميله. هز إدريس رأسه رافضا الكنوز الفانية، وأشار بيده إلى الإبرة الذهبية التي يشع منها نور أبيض ناعم، فمهمته كانت أسمى من أن تشترى بالذهب. حل الليل على المدينة، وعاد إدريس إلى محترفه الصغير. بدأ في خياطة ثوب جديد، لكن نسيجه هذه المرة كان من ضوء القمر وريح الصحراء. وفي الخارج بدأت ظلال المدينة تتجمع حول بابه، وكأنها تطلب منه أن يحيك لها قدرا جديدا. حاول كائن ظلي بعيون حمراء متوهجة اقتحام المحترف. لم يرفع إدريس نظره عن عمله، بل استخدم الإبرة الذهبية ليثبت ذلك الظل في الأرض بغرزة واحدة. صرخ الظل صرخة صامتة قبل أن يتحول إلى قطعة قماش سوداء لا حول لها ولا قوة. ظهر الثعبان الملكي داخل المحترف متقلصا ليناسب حجم الغرفة. وضع رأسه الضخم برفق على كتف إدريس في مشهد يجسد الشراكة الأبدية بين الخياط والحارس لحماية التوازن بين النور والظلام في قلوب البشر. رفع إدريس الثوب المنسوج من ضوء القمر، وقد نقشت فيه صورة الثعبان بخيوط سحرية. نظر عبر النافذة نحو الأهرامات البعيدة القابعة في الأفق، مدركا أن الرحلة لا تزال في منتصفها، وأن أسرارا أكبر تنتظره في قلب الرمال. تلبدت سماء المدينة بغيوم العاصفة، ووقف إدريس فوق سطح محترفه رافعا الثوب المنسوج من ضوء القمر عاليا. ومع كل ومضة برق كان نصل مقصه الذهبي يلمع كأنه يسرق الضوء من السماء ليضعه في غرزات الثوب الجديد. وقف السلطان الغامض بضخامته على شرفة قصره يراقب العاصفة، والقلق ينهش قلبه. بدأ ظله من خلفه ينقسم إلى أشكال مظلمة متعددة، كأن خطايا الماضي تحاول التجسد من جديد. لمس زمردته الخضراء بيد مرتجفة، شاعرا أن القادم أعظم. بدأ إدريس في خياطة الغيوم ذاتها، مستخدما إبرته الذهبية وخيوط الظلال، محاولا تهدئة غضب السماء. كان الثعبان الملكي يلتف حول مبنى المحترف بجسده الضخم، حاميا إدريس من الرياح العاتية، وكأنه الدرع الحصين لخياط الأقدار. في سرداب مظلم اجتمع مجلس سري من شخصيات ملثمة يحملون لفائف قديمة. كان على الطاولة رسم دقيق لإدريس ومقصه الذهبي. هؤلاء هم سارقو الظلال، الأعداء الأزليون للتوازن، الذين يخططون لسرقة سر الخياطة لغاياتهم المظلمة. مد أحد الملثمين يده نحو مرآة مسحورة ظهر فيها انعكاس السلطان بضخامته، وبحقد دفين غرز الملثم إبرة سوداء في قلب صورة السلطان بالمرآة. في تلك اللحظة امتلأ المكان بطاقة ملعونة سوداء تنذر بمصيبة ستحل بقصر الحكم. داخل القصر سقط السلطان فجأة وهو يقبض على صدره من شدة الألم. في محترفه البعيد شعر إدريس بالهجوم الغادر فورا، حيث بدأ مقصه الذهبي يسخن بين يديه حتى توهج باللون الأحمر، معلنا عن بدء حرب الظلال الكبرى. قفز إدريس من فوق السطح بلا خوف، وبدلا من السقوط حمله الثعبان الملكي على ظهره، محلقا به عبر السماء نحو القصر. كانت الرياح تعوي من حولهما، بينما شق الثعبان حجب الظلام بجسده الذهبي، مسابقا الزمن لإنقاذ السلطان. اقتحم إدريس نافذة القصر ليجد السلطان محاطا بخيوط دخانية سوداء تمتص حياته ببطء. لم يتردد الخياط، بل رفع مقصه الذهبي المتوهج ليقطع تلك الخيوط الشيطانية في معركة بين خيوط النور وخيوط الظلام الملعونة. دخل الثعبان الملكي الغرفة بهيبته الطاغية، مما أجبر الدخان الأسود على التراجع والارتجاف. وفي تلك الأثناء كان إدريس يغزل بسرعة فائقة، حاجزا واقيا من النور حول جسد السلطان، مستخدما مهارته لترميم ما أفسده سحرة السرداب. استعاد السلطان وعيه ونظر إلى إدريس بامتنان صامت أبلغ من الكلمات.
وفي الأفق البعيد شُهدت الأشكال الملثمة وهي تفر نحو الصحراء تحت جنح الليل. نظر إدريس إلى مقصه الذي أصبح ينبض بنورين أخضر وأبيض، مدركاً أن المواجهة الكبرى قد اقتربت. من زاوية مرتفعة في قاعة العرش انحنى إدريس ليتفحص شظايا الزمردة المكسورة المتناثرة على الأرض. وقف السلطان بضخامته بجانبه يرمق تلك البقايا بنظرة يملأها الندم، مدركاً أن القوة التي كان يظنها ملكه لم تكن سوى قيد كاد أن يودي بحياته. التقط إدريس شظية متوهجة من الزمرد، واستخدم مقصه الذهبي ليقص بمهارة تلك الطاقة السوداء التي كانت تتسرب منها. وفي الأرضية الرخامية المصقولة ظهر انعكاس الثعبان الملكي وهو يراقب بصمت عملية التطهير، وكأن العالم السفلي يبارك كل حركة من يدي الخياط. في قلب الصحراء تجمع الملثمون حول مسلة أثرية ضخمة، وبدأوا في حياكة خيوط سوداء تربط المسلة بالنجوم في السماء. بدأت آفاق الكون تتبدل، وتحولت السماء فوقهم إلى لون أرجواني غريب في محاولة لفتح باب لم يفتح منذ عهد الفراعنة الأولين. شعر إدريس بالاضطراب الكوني ونظر من نافذة القصر نحو الأفق البعيد. بدأ مقصه الذهبي يهتز بشدة ويصدر طنينا حادا يحذر من خطر وشيك. وضع السلطان يده الضخمة على كتف إدريس، معلنا وضع حراسه الملكيين تحت تصرف الخياط لمواجهة الجيش المظلم القادم من الرمال. قرر إدريس خوض المواجهة بمفرده، فاعتلى ظهر الثعبان الملكي بهيبته الأسطورية. انطلق الاثنان يشقان ليل الصحراء محلقين نحو المسلة الأرجوانية المتوهجة، في مشهد يجمع بين شموخ البشر وعظمة الكائنات الحارسة ضد قوى الظلام. هبط الثعبان الملكي أمام المسلة بقوة، مثيرا عاصفة من الرمال غطت المكان. ترجل إدريس بثبات ممسكا بمقصه الذهبي الذي يشع نورا. توقف الملثمون عن طقوسهم والتفتوا لمواجهته، مشهرين خناجر من حجر الأوبسيديان الأسود، وعيونهم تلمع بحقد قديم. اندفع أحد الملثمين للهجوم، لكن إدريس لم يحرك ساكنا، بل اكتفى بقص الهواء بمقصه. في تلك اللحظة انفصل ظل الملثم عن جسده، وتلاشى الرجل ليتحول إلى غبار تذروه الرياح. زأر الثعبان زئيرا زلزل الأرض من تحتهم، معلنا بدء معركة الحسم. اتحد بقية الملثمين ودمجوا قواهم ليخلقوا وحشا ظليا عملاقا يطاول السماء. وبسرعة مذهلة بدأ إدريس في حياكة شبكة ضخمة من النور الأبيض عبر السماء، محاولا حصار الوحش وتقييد حركته قبل أن يلتهم ما تبقى من توازن العالم. اشتبك الثعبان الملكي مع وحش الظلال في صراع أسطوري، مغرزا أنيابه في عنقه الدخاني. وفي قلب هذه العاصفة كان إدريس يتحرك كالصاعقة، مستخدما إبرته الذهبية لإتمام شبكة النور، بينما تطايرت شرارات السحر في كل اتجاه. وقع وحش الظلال في شرك شبكة النور، وقام إدريس بضربة أخيرة من مقصه عند قاعدة المسلة. في تلك اللحظة انكسر السحر وعادت السماء إلى لونها الطبيعي المرصع بالنجوم، ووقف الثعبان منتصرا فوق حطام المسلة، معلنا نهاية التهديد الأعظم. بزغت شمس الفجر بهدوء فوق رمال الصحراء بعد معركة طاحنة. جلس إدريس فوق حطام المسلة المدمرة، يمسح مقصه الذهبي بقطعة من الحرير الأبيض بعناية فائقة. وبجانبه استلقى الثعبان الملكي واضعا رأسه الضخم على الرمال، كأنه يستريح من عبء حماية الزمان والمكان. وصل السلطان الغامض بضخامته ممتطيا جواده، تتبعه حاشيته. ترجل عن فرسه واقترب من إدريس بخطوات هادئة يملأها التواضع. لم تكن عيناه تبحثان عن السلطة هذه المرة، بل عن الحكمة التي يمتلكها هذا الخياط البسيط،
الذي روض أعتى الظلال بمقصه الصغير. وقف إدريس وأظهر للسلطان الإبرة الذهبية التي أصبحت تشع بنور بلوري صاف، وبحركات دقيقة بدأ يخيط تمزقا صغيرا في كم ثوب السلطان الملكي. لم تكن غرزة قماش عادية، بل كانت رمزا لرتق جراح المملكة وتطهيرها من آثام الجشع التي كادت أن تمزقها. تجلت رؤية في الهواء بينما كان إدريس يخيط، ظهر فيها الفرعون الأول الذي صنع المقص الذهبي. كان الفرعون الذي يشبه إدريس بشكل مذهل يسلم الأدوات لصبي صغير من سلالته. توهج جسد الثعبان الملكي مع وضوح الرؤية، مؤكدا أن إدريس هو الوريث الشرعي لهذا السر العظيم. في المدينة بنى الناس معبدا صغيرا تخليدا لذكرى خياط الظل. دخل إدريس المعبد وبجانبه السلطان بضخامته وهيبته، وتحول الثعبان الملكي إلى تمثال حجري مهيب يحرس المدخل، لكن عينيه الخضراوين ظلتا تشعان بنور خفي تخبران الجميع أن الحارس لا ينام. داخل المعبد بدأ إدريس في تجهيز كفن مقدس أخير، نجزه من مزيج ظلال الصحراء وضياء النجوم. كان هذا الكفن معدا في حماية توازن العالم وحفظ الأسرار الفرعونية من العبث. وقف السلطان يراقب المشهد بذهول، مدركا أنه يشهد لحظة تاريخية لن تتكرر. فجأة خيم ظلام دامس على المعبد مع محاولة يائسة وأخيرة من بقايا سارق الظلال للهجوم. لم يهتز إدريس، بل رفع مقصه الذهبي عاليا، وفي تلك اللحظة دبت الحياة في تمثال الثعبان الملكي، وأضاءت حراشفه الذهبية العتمة ساحقة قوى الشر بنور الحق. أتم إدريس حياكة الكفن المقدس ووضعه داخل تابوت ذهبي صغير. انحنى السلطان بضخامته إجلالا واحتراما لهذا الخياط الذي أتم رسالته. بدأ الضوء داخل المعبد يتصاعد حتى صار أبيض ناصعا يخطف الأبصار، معلنا اقتراب لحظة الختام الكبرى. في مراسم ختامية مهيبة داخل المعبد وقف إدريس شامخا أمام التابوت الذهبي، وبكل وقار وضع مقصه الذهبي وإبرته المقدسة فوق الكفن الشريف، مودعا أدواته التي صاغت أقدار السلاطين. خلفه وقف السلطان بضخامته في خشوع تام، بينما التف الثعبان الملكي حول المذبح بجسده الأسطوري حارسا للنور الذي سيضيء عتمة الأجيال القادمة. في لقطة ختامية واسعة مضى إدريس نحو الأفق حيث تعانق الأهرامات أشعة الشمس الغاربة. مشى خفيفا بلا أدوات، لكن ظله على الرمال ظل وفيا لسره، يظهر حاملا للمقص الذهبي وهو يحيك ضياء الشمس في قلب الأرض. وفي السماء تجلى الثعبان كبرج نجمي مهيب يحرس الكون من علو، بينما وقف السلطان بعيدا يرقب رحيل الخياط الذي علمه أن الخلود ليس في الثياب بل في طهر الروح. النهاية. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.